شحال من مرة قلتي خليها حتى نلقى الوقت المناسب، حتى نلقى الظروف المناسبة، وكتفاجئ أن الشهور دازت والسنين كتبعها وانت باقي في بلاصتك. اليوم غادي نهضر معاك على واحد الحقيقة اللي غادي تبدل حياتك، ما تبقاش تسنى. الوقت المناسب ما كاينش، الظروف المناسبة ما عمرها كتجي، اللي كاين هو اليوم واللحظة اللي انت فيها. شحال من فرصة ضاعت عليك حتى بغيتي كلشي يكون مثالي، واللي كيبني حياته ما كيتسناش العاصفة تدوز، ولكن كيتعلم كيفاش يدوز من الوسط ديالها. كتسنى يعني كتخلي غيرك يسبقك، كتخلي الحلم ديالك يبرد، وكتخلي الشجاعة ديالك تموت ببطء. اليوم خطوة وحدة صغيرة حتى ولو كانت أحسن من عام ديال الانتظار. المستقبل ما كيتصنعش غدا، كيتصنع اليوم. أي خطوة كديرها دابا حتى ولو كانت بسيطة راها كتبدلك أو لا راها كتبعدك على الندم وكتقربك من الحلم. الحياة ما كتسناش وما كتعطيش الفرصة اللي كيتردد، وكتكافئ اللي كيدير الخطوة الأولى. وما تنساش صوت الروح ديما غادي يهمس في ودنك، تحرك دابا ماشي غدا. إذن ما تنساش ما ديرش partage، ما ديرش j'aime، وما ديرش commentaire. السلام عليكم.